ها، ايش في وجهك كذي؟ الظاهر ان السالفة للحين مأثره على نفسيتك. لا بالعكس، ما فيني شيء، ما فيني الا العافيه، بس ليش اني مغيرة ال foundation عشان كذي مختلف عليك وجهي. اي لا تحطينه مرة ثانيه، ترى مو حلو اللون عليك، مسوي وجهك مشولح، انا عبالي فيك شيء. ترى تبين نصيحتي؟ ملوت المكياج يقصون علينا، بيلبق لك وحلو عليكي وهاد احلى، بس عشان يبيعون يقصون علينا، كذابين. عاد بهذه صجه، مثل ما قصوا عليك وصبغوا لك شلون. امبي سبيكه، شلون يفشل؟ من يسوي كذي؟ انا قلت لها ابي اشقر غامج، قامت خارته وحرقته. هي عاد من ناحية ان خارته خارته، مسويتك يا هويله تهولي. امبي اللون يفشل.